تعالوا بقى ما اوريكم القمر دي عملتها ازاي. وبصراحه اول مره اعمل الطريقه دي وبجد عجبتني جدا. تعالوا ما اوريكم. ده طبعا مكرونه بشاميل بفراخ. شايفين بقى بصدر فراخ واحد عملت المكرونه البشاميل القمر ده. شوفوا عملت صينيه يعني تكفي ما شاء الله اسره كامله، وكمان جنبها طاجن. ده بصدر فراخ واحد بس مش اكتر من كده، وبجد طعمها خطير تحفه. وبصراحه الفلفل بقى الحراق ده خلاه وداها في طعم تاني. انا بحب الحاجه يكون سبايسي شويه كده. شايفين الطاجن قمر ازاي؟ ده بقى عليه بشاميل اكتر لعشاق البشاميل زي كده. يلا بينا ما اوريكم عملتها ازاي. اول حاجه حطيت طاسه على النار ونزلت فيها بشويه زيت، وبعد كده نزلت بقى بصدر الفراخ بتاعنا اللي انا مقطعاه. المره دي قطعته قطع كده، ما ضربتوش في الكبه ولا حاجه. قلت تغيير منه تغيير، وممكن انه يبقى حاجه يعني اخد القطعه المكرونه مع قطعه فراخ كده. تمام. هنا بقى قلبتها. شايفين اول ما بتاخد صدمه كده بتنزل بتخرج الميه بتاعتها الفراخ. وبعد كده نزلت بالبصله بتاعتي، بصلايه كده متوسطه قطعتها ونزلت بيها. اول ما البصله هتدبل شويه مع الفراخ بالشكل ده، هننزل بقى ب3 قرون فلفل، قرنين بارد وقرن حراق. بجد كان تحفه. يعني الحراق ده اداها شويه سبايسي كده، بجد تحفه. وبعد كده بشرت طماطمايه، مش بشرتها قطعتها كمان. كل حاجه مقطعاها قطع كده مربعات. البصل مقطعاه مكعبات هو والفلفل وكل حاجه والطماطم. وبعد كده فص توم زي ما انتم شايفين. التوم حسب الرغبه. فص توم في الوقت ده بيفرق قوي. بعدين معلقه ملح ومعلقه بهارات ومعلقه بابريكا ومعلقه فلفل اسود ومعلقه كمون، ومفيش اكتر من كده. دي البهارات بتاعتنا بتاعت النهارده ونزلت بيها. شايفين مفيش اسرع من كده. هننزل بايه بقى؟ بنص كوبايه صلصه. ده نص كوبايه صلصه بس كان محطوط في الفريزر، فانا هحطه كده هيدوب دلوقتي فيها. اول مره اجرب الطريقه دي. نص كوب صلصه. انا اللي عامله الصلصه دي في البيت، مش شاريها من بره ولا حاجه. لو انتي صلصه من بره حطي معلقتين صلصه. هنا بقى ايه؟ شايفين الصلصه دابت معايا خالص ازاي؟ تمام. عشان تعادلي الطعم حطي رشه سكر بس، عشان الصلصه بتدي مزازه شويه. تمام. شايفين كده بقت قمر ازاي من غير اي اضافه تانية. هنشيلها من على النار، هنرفعها من على النار وهنحط حله كده وننزل بشويه زيت، والمفروض نص زيت ونص سمنه، انت حسب ما اللي عندك. وبجد بقى لو في زبده بلدي الله اكبر بقى على الطعم بتاع البشاميل اللي بيبقى في حته تانية. صدقوني البشاميل عشان يظبط معاكي لو عندك سمنه بلدي، السمنه البلدي بقى يا نهار ابيض، او زبده، بجد تحفه. تمام. ولبن جاموسي مش لبن بقري. اول حاجه نزلت بقى بالماده السائله كده اللي هو الزيت، وبعد كده نزلت ب4 معالق دقيق، 4 معالق من الكبار دقيق. حسيت ان هما محتاجين ماده دهنيه كمان. حطيت معلقه سمنه واحده، لان السمنه دي سمنه من بتاعه المحلات، مش سمنه بقى ايه اللي هي التانية. فعشان كده اللي هي البلدي، عشان كده ما بكترش منها في الاكل. بعد كده شايفين اللبن بنزل بقى ازاي؟ بنزل اول ما يلم معايا خالص كده انزل بكمان شويه، اول ما يلم معايا تاني. شايفين هي الطريقه دي اللي عملتها في البشاميل، وبجد بتطلع بقى ولا مكتل منك ولا اي حاجه. هنا نزلت بقى بكميه اللبن اللي فاضله معايا، وبعد كده قلبتها كويس زي ما انتم شايفين. طبعا البشاميل اللي بيعوزك ما تحوشيش ايدك منه خالص، وبوريهولكم بكل حركاته اهو، يعني ممكن يعمل معاكي ايه. لو وصلتوا معايا لغايه هنا ما تنسوش تحطوا لايك وتقولوا لي ايه رايكم، واعملوها وجربوها بنفس الطريقه وتعجبكم جدا. واللي ما اشتركش معايا في القناه ينورني باشتراكه. هننزل بقى بايه كمان؟ هنزل بقى بكوبايه ميه، كوبايه ميه كمان مطرح اللبن كده، لان لقيته محتاج لبن كمان وما كانش فيه شوربه ولا حاجه، فحطيت كوبايه ميه كمان. وبعد كده نزلت بنص معلقه فلفل اسود ومعلقه صغيره ملح، وبس كده. ده البشاميل بتاعي استوى معايا خلاص كده، ما عادش حاجه، فلفل اسود وملح. طبعا ما تقوليش بقى يسوده ولا اي حاجه، لا طبعا هيفضل ابيض زي ما انت شايفه كده زي الفل. شايفين تحفه. هنا كنت بدوقه بصراحه، دقته بقى شفت طعمه محتاج حاجه كده. خلاص طبعا سلقت المكرونه. سلقي المكرونه بتاعتك عادي واشطفيها بميه، ميه من الحنفيه، وبعد كده انزلي عليها بالخلطه. شايفين بقى الخلطه بتاعتنا طبعا شكلها مختلف والطعم كان مختلف جدا، كان طعمها تحفه.
قلبتها بالطريقة دي. شايفين الصلصة؟ والله انا لو بعملها حمرا ومحتاجاها تبقى حمرا مش هتطلع معايا حمرا بالشكل القمر اللي انتوا هتشوفوه ده، يعني بجد قمر سبحان الله. يعني بصوا تحفة. دقتها بقى في الوقت ده كانت خطيرة. اول ما هننزل بقى تعالوا اوريكم هنحطها في ايه. جبنا بقى الصينية البايركس بتاعتنا، اي صينية عندك اي مقاس صينية. وهننزل بقى على طول كده، مش هحط بشاميل تحت ولا اي حاجة خالص. المرة دي انا محتاجة البشاميل فوق بس، ويعني وشكل كمان، فاهمين؟ جبت بقى معلقة ونزلت بقى بالمكرونة بتاعتي. طبعا لقيتها زيادة شوية صراحة، انا عايزة انقص شوية عشان احط البشاميل يبقى في مكان للبشاميل بتاعي. تمام، فنقصتها شوية كده زي ما انتوا شايفين. قلت ده هيجي على قد طاجن، هعمل طاجن جنبي. هنا رصيت المكرونة زي ما انتوا شايفينها كده، وجبت طاجن. في طاجن بقى اصغر من كده، انا جبت طاجن كبير شوية علشان ياخد كل المكرونة اللي فاضلة معايا. بس كده شايفين؟ ده بصدر فراخ واحد تعملي اكله معتبره تكفيكي انت وعيلتك، يعني انت واولادك. هنا نزلت شوف البشاميل ابيض وزي الفل والله، وطعمه خطير، طعمه تحفه. جربيها بالطريقه دي. في ناس كتير بتخاف تعمل بشاميل يبوظ منها، ده بقى ولا هو بشاميل زي التاني اللي احنا بنلخبط بقى بشاميل وكده، لا ده حاجه مختلفه خالص. وجربيها بالطريقه دي هتعجبك قوي، هتعجب اولادك. هنا لقيت هيقع طبعا، لازم انا الحقه انقذه زي اي ست بيت. المهم كده شايفين البشاميل بقى على الطاجن اكتر ازاي، وبس كده خلصنا. شايفين المنظر قمر ازاي؟ يلا ندخلها الفرن بتاعنا. هنحطها بقى على فرن في الرف الوسطاني كده، درجة حرارة متوسطة، تاخد وش بس، مش محتاجة اكتر من كده، هي كل حاجة فيها مستوية. وكده بقى شكلها بعد ما خرجت معايا. شايفين قمر ازاي؟ بجد تحفة، يعني طعمها ولا في الخيال. انا كنت حابة اوريها لكم. بصوا شايفين البشاميل كمان نزل اختلط كمان كده بالمكرونة اللي تحت، وبجد طعمه تحفة. جربوا الطريقة دي وما تنسوش تقولوا لي رأيكم في الكومنتات، هستنى الرأي بجد، وبجد هتعجبكم. انا ليه مش عارفة الفيديوهات اللي بيكون فيها محتوى او فيها حاجة تفيد الناس ليه ما بتجيبش لايكات حلوة يا جماعة؟ مش المفروض تساعدوني بلايك، ترفعوا الحاجة دي، تشيروا لغيركم؟ الناس بتكون محتاجة حاجة محتوى هزار ولعب ومعرفش ايه، وحاجة ملهاش اي لازمة، هو ده بالنسبة لهم الاستفادة. طب هتستفاد ايه من اللعب والحاجة دي؟ دي حاجة غيرك ما يكون مش عارف يعملها فهيعملها، هيجربها. لو انت واحد تقول لمراتك تعملها وبجد هتطلع تحفة، جربها انت، اعملها لمراتك عادي. شايفين بقى القمر؟ شايفين الطاجن تحفة ازاي؟ ده بقى لعشاق البشاميل زيادة اكتر. وبكده اشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامة يا احلى ناس في الدنيا. سلام.